حيوية نوعية سياحية دعوية حيوية نوعية خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. نحييكم ضيوفنا ضيوف خيمة أبها السياحية الدعوية الخامسة في هذه الليلة المباركة، ونرجو أن تقضوا معنا وقتا ممتعا ومفيدا. كان ضيفنا هو الدكتور مالك الأحمد، ولكن لظروف الطيران لم يتمكن من الحضور. سنقدم لكم الليلة مع برنامجنا المسرحي التي تقدمه الفرقة المتألقة فرقة سما الإبداع. سنقدم لكم إضاءة عن خيمة أبها السياحية الدعوية، ونعرفكم بلجانها والقائمين عليها. بداية يسرنا أن نرحب بفضيلة الشيخ الدكتور عبد الله بن محمد الشهراني، المدير التنفيذي للخيمة ومدير إدارة الدعوة والإرشاد بالمكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. حياكم الله فضيلة الشيخ. الله يجزاك خير ويبارك فيك. بودنا يا شيخ أن تعطينا في البداية إضاءة عن خيمة أبها السياحية الدعوية في عامها الخامس. ما هو الجديد؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، كما سمعتم ورأيتم وقرأتم، خيمة أبها هي فعلا في نسختها الخامسة. هناك برامج للخيمة ثابتة وأساسية، وإن كان المحتوى في كل سنة محتوى متجدد. فبرامج خيمة الفعاليات سواء في القسم الرجالي وهي التي أنتم فيها الآن، ويماثلها خيمة أكبر منها في القسم النسائي أيضا الفعاليات، هي الفعاليات الكبرى الغالب لها بين المغرب والعشاء، وهي المحاضرات. وهذا شيء مضينا عليه من أول خيمة إلى الآن، وهي لب الحقيقة خيمتنا وما يتعلق بها. وإن كان المحتوى في كل عام نحاول أن نجدد، سواء في الموضوعات أو سواء في الشيوخ الذين يرتقون هذا المسرح. مثلها يقال عن التدريب، فهو دورات تدريبية مقدمة، منها مشتركة رجالية ونسائية، ومنها خاصة بالرجال ومنها خاصة بالنساء، وأيضا محتواها في كل سنة أيضا يتجدد. وكذلك للسنة الثانية خيمة التيوب، فهي أيضا تقام للسنة الثانية ولكن بمحتوى أيضا جديد. كذلك خيمة الأجاويد التي كانت قديما تسمى خيمة النشامة، بمحتوى آخر متجدد أيضا، هي قائمة ومفتوحة للزيارة في عصر كل يوم. ما جاء بعد ذلك ومثل ذلك الأنشطة الرياضية المتعددة، وكذلك الأشبال وما يتعلق بهم، هذه أنشطة ثابتة لكن محتواها الداخلي متجدد. أما الجديد الذي يعتبر في هذه السنة يعني لأول مرة يقام، فأولا ما يتعلق بخيمة بناة المعالي أو خيمة اللجنة الشبابية بمحتواها، وهي الآن كنت قادم منها قبل قليل، وهي مملوءة، وبرنامجها يشتغل في العصر وبعد العشاء، وتفاصيلها موجودة لمن كان لديه المطوية للتحدث عن كل تفاصيل الخيمة سواء رجالية ونسائية. تفاصيل برامج هذه الخيمة موجودة في أثنائها، وهي خيمة جديدة لأول مرة في هذا العام. أيضا المنتدى الإعلامي هو خيمة أخرى جديدة فيها دورات متعلقة بالنواحي الإعلامية، قضايا التصميم والجرافيكس والإخراج التلفزيوني وما يتعلق مثل هذه القضايا. والهدف منها الحقيقة إعطاء دورات يعني
إخراج شباب يمكن أن يساهموا في الرقي المتعلق بالمناشط الدعوية والخيرية المختلفة، ولذلك نقدمها لهم بأسعار زهيدة، مع أننا نعلم أنها تكلف الشيء الكثير، لكننا نقدمها لهم بأسعار زهيدة. هذا أيضا خيمة تعتبر بموادها ومحتواها خيمة جديدة لهذا العام. هذا ما يتعلق بالقسم الرجالي. القسم النسائي أيضا لديه قضايا متجددة، ولديه قضايا أيضا هي ثابتة كما هي عندنا. فعندهم مثلا خيمة الفعاليات وخيمة التدريب، هي خيام يعني متكررة، لكن محتواها أيضا محتوى جديد. لكن لديهم من الخيام الجديدة الخيمة المتعلقة بالفتيات واسمها نبض بنات، محتواها أيضا جديد ويستهدف شريحة معينة. لديهم خيمة أيضا خاصة بالجاليات، يعني الأسرة التي لديها عاملة منزلية لها أيضا منشط موجود لديهم. لديهم منشط جيل التميز وهو خاص أيضا بالبراعم. لديهم أيضا قضية التدريب المشترك بيننا وبينهم والمختلف أيضا. لديهم أيضا سوق للتسوق النسائي موجود أيضا لديهم، إضافة إلى خيمة تعتبر أيضا في هذه السنة خيمة جديدة متخصصة في البرامج العلمية التي تلقى للنساء ويتم التسجيل فيها سابقا، ودورات مختلفة على مدار أيام الخيمة. هذا تقريبا محتوى الخيمة والشيء الجديد فيها لهذا العام. طيب يا دكتور عبد الله، قبل أن نختم معك، يعني هذه الخيام وهذا البرنامج الذي ربما يستمر لمدة 15 يوم، ما هو حجم التجهيز الذي يسبق هذا العمل؟ والله الحقيقة يعني أنا أستحي أن أتكلم بجهود غيري. أنا لست الحقيقة في هذا المقام إلا فقط يعني مرتب للأوراق، وإلا الذين يعملون من الشباب جزاهم الله خير يعني بذلوا جهودا ضخمة. هذه الخيمة يعني نحن في الشهر الثامن الآن، بدأ الاستعداد لها من شهر اثنين، وكونت لها إدارة تنفيذية، وتمت هيكلة الخيمة واجتماعاتها أسبوعية من تلك الفترة، سواء للإدارة التنفيذية أو سواء بعد ذلك للجان المتفرعة منها التي تعمل على مدار هذه الفترة كلها في وضع البرامج وفي وضع الاستعدادات ويعني الاستعداد لهذه الخيمة. هذا الأمر الحقيقة يعني يبدأ بالتسجيل سواء لمن أراد أن يتطوع في القسمين الرجالي أو النسائي، أو بعد التسجيل أيضا الإخوة الذين لديهم خبرات متراكمة سابقة. فبعض الموجودين الحقيقة يعملون معنا من 5 سنوات من أول خيمة وهم يعملون معنا، واكتسبوا خبرات أعتبرها خبرات كبيرة جدا وخبرات متميزة وخبرات تعتبر مكسب ضخم بالنسبة للمكتب التعاوني. وأجزم أن هذه الكوادر الضخمة لو وجهت إلى أي عمل آخر شبيه بهذا العمل ستقيمه بخبراتها الضخمة التي تتطلب الحقيقة جهود ليست سهلة. القسم النسائي على سبيل المثال واللجنة الإعلامية عندنا يطبعون بطاقات الأخوات العاملات. بلغ عدد الأخوات العاملات في اللجان 339 متطوعة. هذا في القسم النسائي. ليس عندي إحصائية دقيقة بالنسبة للقسم الرجالي الآن، لكن العاملون فيه يفوقون 200 أيضا الذين يعملون في اللجان المختلفة الموجودة أمامكم. ولو قدر لكم أن تزوروا الآن كل خيمة بإمكانكم أن تسألوا كم عدد المتطوعين. يعني الآن خيمة الأشبال التي أقل عدد يدخلها ليليا لا يقل العدد عن 200 شبل. 200 شبل يقوم على الحقيقة التهيئة لهم وإقامة برامجهم واحتوائهم في فترة من بعد صلاة العصر مباشرة إلى الساعة 9 ليلا. فريق مكون من مجموعة من الإخوة العاملين في حقل التعليم جزاهم الله خير، ومعهم 50 متطوعا. هذه لجنة واحدة من هذه اللجان. وقس على ذلك بقية الخيام. كل هؤلاء الإخوة الحقيقة يعملون ليل نهار. ثم بعد ذلك يمكن من بداية شهر 7 استقر ببعضهم المقام في هذا المكان لإقامة هذه المدينة المتكاملة التي ترونها بكل تجهيزاتها وكل يعني
برامجها. إعداد أنا أعتبره الحقيقة ضخم وضخم جدا. أسأل الله عز وجل يكتب الأجر للإخوة القائمين على مثل هذه الأمور، وأن يجعل ذلك في موازين حسناتهم. شكر الله لك يا دكتور عبد الله، ويعني نرجو من الجميع أن يبقوا معنا. سنلتقي بعد قليل مع أحد العاملين في الخيمة، ولكن بعد فاصل قصير مع المبدعين من فرقة سما الإبداع. ابقوا معنا. شكر الله لكم، جزاكم الله خير، والسلام عليكم ورحمة الله. أبها السياحية، أبها الدعوية، أبها السياحية، أبها الدعوية، سياحية دعوية حيوية نوعية، سياحية دعوية حيوية نوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة، يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية. جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية. جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية. أبها الدعوية، خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة، يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية. تدعو للهدي السامي وفق الدين الإسلامي دون غلو هدامي أو أفكار غربية. أبها الدعوية تدعو للهدي السامي وفق الدين الإسلامي دون غلو هدامي أو أفكار غربية. خيمة أبها السياحية، خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. هي للأسرة كالشمعة تجمعكم. السلام عليكم، كيف الحال؟ ايش اخبارك؟ وينكم من زمان يا اخي، ما شفناكم وكذا وانتوا ايش؟ الله يسلمك، الحمد لله. الله يسلمك، الحمد لله الحمد لله. ايش رايك بالشعر؟ انت لابس كاب ولا شيء؟ كاب؟ ايوه يا اخي. وشو كاب؟ الموضة ذا الحين كاب وحركات. موضة؟ ايش هي موضة؟ يا اخي الموضة انك تشوف ناس يسوون شيء وتروح تسوي زيه، شيء جديد. يعني حلوة. ايوه يا رجال، ايش بك؟ وكم هو وكم يبيعون؟ يا اخي رخيص تلاقيه كم؟ 50. اشتري ب50؟ ايوه يا رجال، ايش بك؟ يا اخي ما معاي فلوس. يا اخي بعطيك بس روح اشتري، خلك تطلع اشتري كشكه. لي. ايوه بشتري لك. هيا مشينا، هيا بسرعة. هيا اشتري واحد لونه اسود زي حقك هذا. والله كشخة، والله كاب. السلام عليكم، كيف الحال؟ طيبين، ايش اخباركم؟
وبركاته. ايش بك؟ العرب كلهم قدهم يلبسون غتر غترة يا اخي كنت لابسها، لكن قال لي واحد كتاب ذا هذا شو اسمه موضه. شو اسمه؟ ما ادري يقول لي ماتت جدتي يوم كانت تلبسه زمان. يعني ما هو موضه. ايش موضته؟ يا اخي الموضه هذا اللي يقول اذا الناس يلبسون وانت تلبس زيهم. بطلوك يا شيخ. غبار. اوه بطلوك. ضحك علي يعني. يضحك عليك. وش الموضه؟ من هو اللي قال لك فكني عليه يا شيخ اهبد وجهك؟ لا يا رجال تعوذ من لا الشيطان. فكني عليه. لا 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 طلبه. طلبتك يا رجال. خليني اقول لك تعوذ من الشيطان. الناس قدهم يلبسون غتر وعقده. غترة كان مع جدي واحدة لونها برتقالي كذا. لا والله الا كان مع جدتي توفيت. هيا تشتري لي واحدة، ترى ما معايا فلوس. لا والله اشتري من فلوسك صدق عليك. ما معايا فلوس. طيب هيا نمر جمعية البر. هيا يلا بسرعة. تشتري لك واحدة حمراء. يلا بيضة قد بطلوها. لا بلبس بيضة زيك انت. لا حمراء. لا بيضة. هيا بيضة الله يرضى. يلا بيضة. والله كشخة، احس اني بزنس، هذا اللي يسمونه بنزش، ما ادري شو اسمه. اخس السلام عليكم، كيف الحال؟ سلم. هذا اللي اسمه جوال ايه؟ شو الجوال؟ هذا يدق يكلم يراسل دردشه يا اخي يقولون في جوال عس لا ذاك هو اكثر واقدم، هذا احسن. ايش اسمه دردشة. هذا بلاك بيري. ايش اسمه؟ بلاك بيري اللي هو هذا شو اسمه؟ ايوه هو. اعطني شوفه. ايش ذي؟ ازرار. شي ازرار. وش يعني ازرار؟ تراسل. كيف اسوي؟ اضغط وخلاص. ضغط يكتب كبر. ساحر انت ولا وش انت؟ لا هو الجوال كذا. حبر يعني وتشحن حبر؟ لا شحن جوال زي اي جوال. ما اعرف الجوال يا اخي، اعرف هذيك اللي يقولون كذا تسوي طق يجي طق. هذا غالي ذا، ما غير هذا احسن، في دردشه، في سوالف مع ناس، في كل شيء. بس يا اخي كم هو به؟ غالي. خلاص بلاش. كيف حالك؟ الحمد لله طيب. كيف بس يا اخي يقولون انك تشوف ناس هنا وكذا. شوف ناس كيف يدخلون الناس في هذا؟ ما يدخلون كذا عن بعد. كيف عن بعد؟ تراسلهم هم معهم جوال زي ذا وانت معك ذا تراسلهم. حلو مرة. تشتري لي واحد؟ هيا امشي. يلا ابغى اشتري لي واحد ما هو احمر ما هو حلو، اسود ان شاء الله. يلا والله انه حلو. شوف الزر طق والله كتب. خليني اروح اكشخ. السلام عليكم، كيف الحال؟ الحمد لله طيب. كيف حالكم؟ أحد عدا يلبس ثوب قال بالمرزام مدري ايش؟ أقول أحد لابس ثوب ذي الأيام ذا الزمن. كيف يعني يلبس ثوب؟ هذول كلهم ايش يلبسون؟ الناس الحين الموضة يلبس جنس. موضة يلبس عنز. كيف تلبس العنز؟ جنس جنس سكيني، يسمونه سكيني. أنا فاهم. سكيني يعني يقطع. لا يا أخي ما يقطع. كيف سكيني؟ كيف تقول سكيني ما يقطع؟ كيف؟ طيب خلاص ما تبغى يعني بيعورك ها؟ ايوه قطع رجولي. طيب. بعدين يطلع الدم، بعدين ايش اسوي؟ طيب خلاص روح المستشفى. شوف برموده جنس. برمودا هذاك مثلث برمودا اللي تمشي السفينه تقول بعدين ما عاد يشوفونها. والله أنا أقول إيه. ها أنت تعرف شيء اسمه موضة؟ ايوه اعرف موضه. وش عندك من الموضة؟ عندي هذا اللي كرابريري والله ما في صدر الا حموضه ذا ما ادري. اخي الشايب شايب ما يلبس ذا الا شايب. ابكي اصبي ايوه انا موضه ماني شايب. اقول لك الحين الناس يلبسون جنس. قصدي هذا اللي قلت اسمه جنس. جنس ايوه وفانيلا بلوزه يا ولد والله حلوه، فيها خط اصفر كذا. اصبر حلوة. اصبر انا فاهم. وانت في دوائر هنا يا اخي الشايب شايب في بطن العدو. ونعم بالشيبان والله ما والله ونعم والله انهم الكفو والله. بس ما انت موضه. انا
لا موضة، شوف ذا كذا يقولون موضة كذا وعقال قال بالمرزام. والريبي هذا مدري اسمه البيري. ها والله ما عندك سالفة لا في الموضة ولا شيء. أفا إن عندك حموضة فقعت قلب وكل شيء. يعني هذا موضة. خلاص أقول امشي خل امشي. هذا ما يقول موضة، ذا الحموضة اللي قاعد معنا. والله فاضيين هذولا، يبغاني البس سكينة مدري اسمها. انا ضغط هذا نشوف. والله كتب ولد بدون حبر بدون شيء بدون قلم بدون كذا. اخذ مسواك بس طفش صدق كل شوية موضة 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 لكن عندي فكرة. لا والله ما هي فكرة يا اخي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. تسمح مرحبا. لي أن أتحدث معك قليلا؟ تفضل تفضل. اسمح لي أخي العزيز أن أتكلم معك بأنك أنت من جعل البشر أن يسيطروا عليك، أنت من جعلهم يتحكموا فيك وفي أفعالك. لقد أشغلت نفسك وأشغلت فكرك بهذه الموضة، بئس الموضة التي تتحدث عنها إن كانت تفقدك مروءتك وشهامتك، بئس الموضة التي تجعلك سلعة في أيدي البشر يحركونك بأقوالهم ويستغفلونك بأفكارهم. أين تربيتك؟ أين شهامتك التي تحثك على عدم خرم مروءتك؟ أين رأيك الذي لا يتزعزع؟ ألم تسمع بقصة جحا المشهورة؟ لا. يقال أنه كان في ذات يوم أراد السفر هو وابنه الصغير إلى مكان بعيد، وكان لديهم حمار واحد فقط أعز الله السامعين. فلما بدأوا بالسير ركب الأب على ظهر الحمار وبدأوا في سيرهم والابن يسير على قدميه. فلما وصلوا إلى القرية الأولى قال أهلها: ما أقسى قلب هذا الرجل، كيف يركب ويدع ابنه حديث السن يسير على قدميه؟ أين الرحمة؟ أين العطف؟ أين رحمة الأبناء؟ فأثر كلام البشر في جحا، فنزل من على ظهر الحمار وأركب ابنه الصغير وأكملوا سيرهم. فلما وصلوا إلى القرية الثانية قال أهلها: انظروا إلى هذا الابن، إنه عاق، كيف يركب ويدع أباه كبير السن يسير على قدميه؟ فأثر كلامهم في ابن جحا، فنزل من على الحمار وأكملا سيرهما يسيران على قدميهما، وراحلتهما لا أحد يركب عليها. فلما وصلوا إلى القرية الثالثة قال: من يسكنها؟ انظروا إلى هؤلاء الأغبياء، كيف يسيرون على قدميهما بعد أن رأوا ما بدا عليهما من التعب والمشقة. لا، إن لديهما راحلة ولم يركب أحد منهم عليها. فركب الاثنان على ظهر الحمار وأكملوا سيرهم حتى وصلوا إلى القرية الرابعة. فقال أهلها: أين الرأفة بالحيوان؟ أين الرأفة التي أمر بها رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ إنكما آثمان بحق. بعد أن رأوا الحمار وهو يكاد أن ينكسر ظهره، فجحا وابنه كادا أن يجنا من هول الموقف، لم يستطيعون إرضاء البشر، كلما فعلوا شيء انتقدهم البشر، وهذا هو حال كل من يعير كلام البشر أي اهتمام، هذا هو حاله، التضجر والتعب، لأنك مهما فعلت لن تستطيع إرضاء البشر. فليكن همك الوحيد هو إرضاء الله سبحانه وتعالى، فرضا الله عز وجل غاية لا تترك، ورضا البشر غاية لا تدرك، فأدرك ما لا يترك واترك ما لا يدرك. وأنتم أيها الجمهور عندما ترون البحر لا تتغير ملوحته مع كثرة المطر، فكونوا كالبحر لا يتأثر من كلام البشر. يعني ما عاد ألبس موضة. والله كلامك إنه صراحة عجبني، يعني ما عاد ألبس موضة. فله بالحب تحية أولاها فيصل همه، وحداها نحو القمة وكفاها كل ملمة. فله بالحب تحية
فله بالحب تحية. أبها السياحية، أبها الدعوية، أبها السياحية، أبها الدعوية، سياحية دعوية حيوية نوعية، سياحية دعوية حيوية نوعية أبها. ضيوفنا الكرام، عدنا إليكم مرة أخرى في إضاءة أخرى عن خيمتكم، خيمة أبها السياحية الدعوية، ونوجه عنايتكم إلى أنه سيكون في آخر هذا البرنامج سيكون لدينا مجموعة من السحوبات على مجموعة من الجوائز، وسيكون لدينا سحب على 7 أجهزة جوال. نرحب في البداية بالشيخ أحمد الحصيني، نائب رئيس الخيمة النسائية، فمرحبا بك فضيلة الشيخ. الله يحييك ويكتب أجرك. طبعا بودنا أن تعطينا إضاءة عن الخيمة النسائية تحديدا والمناشط الموجودة بها. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. الحقيقة أن الخيمة النسائية هي تعتبر القسم الثاني من الخيمة السياحية الدعوية في أبها. هذه الخيمة تشتمل على مجموعة من الأقسام. القسم الأول منها خاص بالتدريب، وأعطي مسمى في هذا العام عطاء وارتقاء. وقسم آخر أسمي بخيمة مول، ويحوي مجموعة من الأماكن التي تبيع بعض المستلزمات اللي يحتاجونها النساء، متنوعة ما بين مطعومات وملبوسات إلى آخره. أيضا هناك قسم آخر وهي خيمة رياض الجنة، وهذه خيمة تعتني بالدروس العلمية، ويقدم فيها الدروس مجموعة من الأكاديميات المتخصصات في جوانب شرعية معينة. ثم خيمة الفعاليات الكبيرة، وهي سميت بخيمة الظلال الوارفة، وهذه التي تنقل فيها المحاضرات التي يشترك فيها الرجال والنساء. أيضا هناك خيمة أخرى وهي خيمة خاصة بالفتيات، وأسميت بخيمة نبض بنات، وهي تضم مجموعة من الفتيات من المرحلة الثانوية فما فوق. ثم تأتي خيمة أخرى وهي خيمة الجاليات، وسميت بخيمة هداية. وبالمناسبة ليلة البارحة أسلمت إحدى الأخوات في الجالية الأندونيسية بعد العشاء. ما شاء الله. ثم تأتي خيمة أخيرة وهي خيمة البراعم، وسميت بخيمة جيل التميز، وهذه تضم الأطفال في سن الابتدائية وما دون. كذلك توجد لجنة أو فرقة سميت بفرقة غيث أمة، وهذه الفرقة تقوم بالتنقل في هذه المخيمات، وتقدم بعض البرامج الإنشادية المتعددة المتنوعة من إعداد أعضاء الفريق الموجود في الخيمة. هذا كأقسام الموجودة داخل الخيمة والخيام المتعددة في القسم النسائي. ما شاء الله. ربما يتبادر إلى ذهن البعض أن الخيمة النسائية إنما هي نقل للمحاضرة فقط، ولا يتوقع أنها تحتوي على هذه المناشط جميعها. يعني هو في الحقيقة أن هناك نقل فقط للفترة التي تكون بين المغرب والعشاء، أما فترة العصر فلها برنامج آخر مستقل، لكل خيمة مستقلة عن الأخرى. كذلك بعد العشاء هناك برنامج آخر. هناك استشارات في أماكن مخصصة للاستشارات الأسرية وما يتعلق بها، ويستضاف لها متخصصات أيضا. هناك يعني تم تأمين مطعم يقدم مأكولات معينة مناسبة للشريحة الموجودة، حتى ما تشعر أنها بحاجة إلى الخروج من المخيم خلال فترة الفعالية. يعني نجد حقيقة في القسم النسائي إقبال كبير جدا. يعني اليوم بالذات لم نجد مكانا للجلوس إلا على الأرض، يعني ما حتى الكراسي امتلأت، ما عاد في إمكانية لتغطية الموقع. لكن في الجملة الحقيقة في إقبال. الأخوات العاملات معنا في القسم النسائي الآن عددهن وصل 230 متطوعة، ويقومن بهذه البرامج من الداخل، والإخوة الموجودين معنا من الرجال يقومن بالإعداد والتجهيز لهذه البرامج في الفترات الأخرى. ما شاء الله تبارك الله. نشكركم على هذه الإضاءة وهذه الإطلالة. نعود لكم بعد قليل مع لجنة أخرى من لجان خيمة أبها السياحية الدعوية. ابقوا معنا مع فقرة متجددة من فقرات فرقة سما الإبداع. انتظرونا في آخر البرنامج، هناك مجموعة من الجوائز والسحوبات. فله بالحب تحية، أولاها فيصل همه، وحداها نحو القمة، وكفاها كل ملمة. فله بالحب تحية، فله بالحب تحية. أبها السياحية،
أبها الدعوية أبها السياحية أبها الدعوية سياحية دعوية حيوية نوعية سياحية دعوية حيوية نوعية أبها. ورحمة الله وبركاته. نبغى لنا 8 شباب فوق سن 15. تعال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يلا حي. الله يسلمك. تفضل هنا. ها؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تفضل هنا. يلا حي. الله يسلمك. بقي لنا 2. طيب اكتمل العدد. طيب نبغى فريقين، 4 هنا و4 هنا. تعال هنا. خلوكم في الجهة هذيك. ايوه. ايه. خلوكم قربوا شوي هنا، قربوا. خليك هنا. ايه. بسم الله. وزع الأوراق يا شيخ. وزع الأوراق. طريقة المسابقة يكون عندنا 4 أوراق، في كل ورقة رقم. بأذكر الرقم وأبغى الأشخاص يكونون هذا الرقم بالورق اللي معهم. الأرقام موجودة في الورقة. فهمتوا الطريقة؟ خلاص؟ الرقم اللي موجود عندك الحين في الورقة بأقول رقم وأنتوا تكونون الرقم هذا. تحركون تكون الرقم. بس تقربون شوية. طيب جهزوا. الرقم يكون ظاهر بس هنا. اظهره قلب الورقة. جاهزين؟ الرقم الأول 1962. خلاص هنا 1100 1200 1962. بالعكس عكستوها. إذن 1-0. الفريق هذا 1. طيب الرقم الثاني تبدون من هنا. الرقم 9612. من يا شيخ؟ 9612. لا خلاص. إذن 1-1. قبل شيء كنت صح. لا من هنا. ايوه 9000. لا من هنا. 1-1 خلاص. يلا الرقم اللي بعده 2916. خلاص هنا 2-1. ناخذ رقم الآن 1962. 1962. 62. هنا 3-1. طيب آخر جولة. تعطيهم يا شيخ. حاطهم نجيب جوائز. طيب نبغى رقم
6229. 4 جوائز 4 جوائز 4 جوائز بسرعة. 6219. 6219. 6291. 6219. 3 2. طيب ناخذ جولة أخيرة عشان نشوف يا تجيبون التعادل أو يفوزون هم. طيب الرقم 1629. 1629. 1629 و4 3. اللي فاز عطهم جوائز. طيب نعيد هذه. رقم 2961. 3 3. طيب باقي جولة. لا معلش. طيب آخر جولة 3 3 النتيجة. ناخذ جولة أخيرة اللي يفوز فيها يفوز معنا بالجوائز. طيب ناخذ رقم جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي 6292. 6292. 6291. والمجموعة هذه هم الفايزين معنا. ألف مبروك ياخذون الجوائز. بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية خيمة أبهى الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية تدعو للهدي السامي وفق الدين الإسلامي دون غلو هدامي أو أفكار غربية أبهى الدعوية تدعو للهدي السامي وفق الدين الإسلامي دون غلو هدامي أو أفكار غربية خيمة أبهى السياحية. بسم الله. طيب ودنا ناخذ من الكبار. الآن ناخذ من الكبار اللي من 18 وفوق. طيب تفضل. نبغى ناس ما قد شاركوا معنا. وين ما في أحد يشارك؟ تفضل معنا تفضل. يلا باقي واحد بس. تفضل يا شيخ. مسابقة بسيطة جدا لكن هي بالحظ أنت وحظك. منهجها نهج صافي نهج بنات أسلافي لا تدعو للإرجاف أو تنعق بالحرية لا تنعق بالحرية منهجها نهج صافي باقي واحد. وصل خلاص. طيب ناخذ اسماءكم لما نبدا. تفضل. مسعود ونعم. محمد بن محمد. ونعم. انس عقيل مروي. ونعم يا انس. باقي الشيخ. ونعم يا مشاري. طيب مسابقه بسيطه من العدد من 1 إلى 20. اكيد كل واحد يعرف العدد. كل واحد نمر عليه بالمايك يختار او يعد الارقام من 1 له 3 ارقام فقط سواء يبغى 1 او مثلا نبدا يقول 1 2 3 4 5 6 ما يزيد عن 3 ارقام. اللي يجي عليه رقم 20 يتفضل اخر واحد يفوز معنا. فهمتوا اللعبه؟ نعيدها مره ثانيه. نبدا كل واحد يختار له ارقام. نبدا من 1 إلى 20 طبعا. اللي يجي عليه رقم 20 يطلع برا. ما احد يزيد عن 3 ارقام. طيب تفضل. 7. نبدا من 1 3 تالي 2 3 و4 5 7 8 9 10 11 12 13 12 13 14 15 16 17 18 19
خير يعطيك العافية. طيب نبدأ من جديد. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 19. يعطيك العافية. تفضل معنا. طيب بقي معنا 2. طيب 4 5 6 7 8 9 10 12 13 14 15 16 17 18 19. 20. يعطيك العافية. بس معنا الأخ مشاري. مشاري يحيى القحطاني فاز معنا بجائزة يستاهل. أقوى تحية لها يا أخوان. يعطيك العافية. يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية أبهى الدعوية خيمة أبهى الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية خيمة أبهى الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة يا من ترجون. ضيوفنا الكرام عدنا إليكم مرة أخرى. نرحب في هذه الدقائق بالشيخ عبد الله الغامدي رئيس اللجنة الثقافية، وهذه اللجنة لديها العديد من البرامج في هذه الخيمة. بودنا شيخ عبد الله تحدثنا عن الأدوار التي تقوم بها لجنة الثقافية أو اللجنة الثقافية. أهلا وسهلا بكم وبالإخوة المشاهدين، وأسأل الله جل جلاله أن يبارك في هذه الجهود المباركة، ولعل الإنسان يدرك عظيم أجر ما يقدم في هذه الخيمة التي وزعت أدوارها على رجال يحملون الهم ويسعون جاهدين لنشر الخير للناس. ومن هذه اللجان المتعددة التي لربما رأيتموها جميعا ونقلت عبر الصورة والصوت، أيضا هذه اللجنة التي ذكرتموها وهي اللجنة الثقافية، ولا شك أن لها في هذه الخيمة بعض الخيام التي تقوم بدورها، وهي تضم 3 خيام. الخيمة الأولى أو الذي سمي في هذا العام سميت ببيت الأجاويد، وهذه الخيمة تستقطب شريحة من المجتمع تهدف إلى تهيئة المكان والمجلس لأناس يحرصون على التبكير لهذه الخيمة التي طالما انتظروها من صيف العام الماضي إلى هذا الصيف، فيأتون سراعا إليها بأهاليهم وأبنائهم وبناتهم، فيجدون مكانا مهيئا لهم. وهذا المكان أعد إعدادا جيدا، وهو بيت الأجاويد في هذه السنة سمي بهذا الاسم. فيه برنامج يهدف إلى بساطة الطرح، نستقطب فيه كبار السن لنرسل الرسالة من خلالهم عن طريق القصيدة والقصة وأيام في حياة هذا الشيخ الكبير، ينقل لشبابنا وللحاضرين الدروس والرسائل الجميلة المفيدة، مع تناول شيء من القهوة والشاي وشيء من المعجنات. ثم يهمس بعد هذه المشاركات بهمسة من بيت النبوة عليه الصلاة والسلام، فهو أجود بيته صلى الله عليه وسلم. ومهما انتقل الإنسان في حياة أجاويد البشر لن يجد أجود من محمد عليه الصلاة والسلام، الذي شهد له الرب سبحانه وتعالى. ولعلنا سمعنا بعد المغرب ما يشفي قليلا المحب لحبيبه عليه الصلاة والسلام.
فهو أجود ما كان عليه الصلاة والسلام، وأجود من الريح المرسلة، وأجود ما كان في رمضان صلى الله عليه وسلم. نختم بهمسة من بيت النبوة صلى الله عليه وسلم اقترانا بالاسم الذي سمي بيت الأجاويد، فنطرح هذا الموضوع في العشر الدقائق الأخيرة، ثم هناك سحوبات لهدايا معدة 3 هدايا كل يوم، ويسحب الرقم 10 أرقام، ثم يؤخذ 3 أرقام للهدايا، وتبقى 10 معنا للسحب على الجائزة الكبرى في هذه الخيمة وهذا البيت بيت الأجاويد. والجائزة الكبرى كما هو المعروف والمألوف هي الحاشي الذي طالما تنتظره أفئدة المحبين لهذا الحاشي. أسأل الله أن يملئ بطونهم بلحمته عاجلا غير آجل في آخر هذه الخيمة. ومن ذلك أيضا خيمة تيوب، ولعلها تجمع اللجنة بين ثقافات متعددة، ثقافة الماضي وثقافة الحاضر. وخيمة تيوب، وأنا أهمس إلى أذن كل شاب وكبار سن أن يدخلوا هذه الخيمة ليعرفوا ما المقصود من ذلك، وكيف يربط بين ثقافة الماضي وأيضا ثقافة الحاضر. وإننا لا نستغني عن الثقافتين. ثقافة الماضي لها أصالة في نفوسنا، وهي لا شك هي الثقافة الباقية والثقافة التي لنا فيها رسم ولنا فيها قدوة من آبائنا أطال الله في أعمارهم ونفع بهم. وثقافة الحاضر التي ألجأتنا إلى واقع لا بد منه، وهي ثقافة التقنية التي أصبحت سريعة النقل في الإعلام وسريعة الدعوة عبر آفاق يعني متعددة. فهذه الثقافة تجدونها في خيمة تيوب التي يسمع الشاب فيها وينظر إلى المفيد، ثم يرسل له رسالة من خلال ما سمع ورأى أنه بإمكانه أن يكون مستفيدا من هذه الواقعية وهذا الإعلام الذي لربما يظن البعض من الشباب أنه لم يسخر إلا للشر، بل فيه الخير، والخير لمن أراد أن يستخدمه. وهذه آليتها أي خيمة تيوب تستقطب 30 شابا أو شخصا ضيفا من الحضور، يجلس كل منهم على كرسيه، ثم يأخذ سماعة خاصة به ويسمع مقطعا من المقاطع التي تتعدد مواضيعها سواء في جانب الفكرة والوعظ أو الإرشاد أو أي علم من علوم الأرض الذي فيه الفائدة والنفع. ويشاهد أيضا في الشاشة أمامه هذا المقطع الذي يسمعه بالصوت والصورة لكي يرتبط بها ارتباطا وثيقا. ولله الحمد نفعها كثير وروادها كثير ومحبيها كثير. أبشركم أن الفكرة التي كانت بدأنا بها السنة الماضية ما من مخيم أقيم في السنة هذه من أول السنة إلى هذه الساعة إلا وقد كان لنا معهم تواصلا وأخذوا الفكرة، ووفق من وفق منهم فطورها وجملها فكان لها الأثر ولله الحمد المفيد. وأيضا خيمة الذواكر بمسماها القديم ومسماها الجديد التطبيقات الدعوية، سميت بهذا الاسم نظرا للتطور الذي طرأ على أجهزة الناس الأجهزة النقالة بين أيديهم، فأصبح يعني هناك تطبيقات وجوالات أو أجهزة أصبحت متطورة، وأصبح الوضع يختلف عن الذواكر التي كانت في جوالاتنا سابقا. وهذا فيه همسة أهمسها لكل مريدي الخير والدعاة إلى الله جل جلاله، أنه لا ينبغي للإنسان أن يقف عند حد معين أو عند فكرة معينة ما لم تتعارض مع الشرع، فكل ما فيه خير وبركة ونقل للدعوة
عبر وسائلها المتنقلة الحديثة، فبإمكان الإنسان أن يطرق هذا الباب في طور آداب الشرع وأيضا ضوابط الشرع المعروفة، ولا تعارض ولله الحمد بين أن يوصل الإنسان الدعوة عبر هذه الوسائل وبين أن يحقق الرسالة التي يريدها والهم الذي يحمله. هذه بعض مناشط هذه اللجنة في خيمة أبها الدعوية الخامسة في هذا الصيف، ولذا أقول أيها الأحباب: خير على خير ونور على نور، وإنني والله أقتبط حينما أتنقل في ردهات هذه الخيمة أن أجد كل منا يحمل هما وفكرة وإبداعا، وكل منا يحرص على تقديم الخير للناس، فما ذاك إلا ولله الحمد هم لن يضيعه الله عز وجل، والله سبحانه وتعالى أخبر في ذلك: ولن يضيع أعمالهم. فنسأل الله أن لا يضيع لنا ولكم الأعمال، وأن يقبل منا ومنكم هذه الآليات في هذه الخيمة المباركة. وأشكر إخواننا في لجنة المسرح ورائدهم ومبدعهم الأستاذ الشيخ عبد الإله وفقه الله المرزوقي، الذي لمساته ما زالت تتجدد في هذه الخيمة في السنوات الماضية، وهذه السنة كثيرا نور أيضا على نور، فبارك الله في جهودهم وفي جهودكم وفي جهود القائمين عموما، والله تعالى أعلم، وشكر الله لكم استضافتكم. جزاك الله خير يا شيخ عبد الله، نشكرك على هذه الإضاءة وهذه اللجنة المتميزة ببرامجها المتجددة، وندعو الجميع لزيارة المرافق اللجنة والعيش بين جيلين كما عبر عنها الشيخ عبد الله. نفاصل مع المتألقين في فرقة سما الإبداع، وسنعود لكم بعد قليل. انتظرونا وانتظروا السحب الكبير على جوائزنا، والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد. جزاك الله خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية. السلام عليكم، مساكم الله بالخير. أبغى لي 5 شقردية، بختار لي 5 شباب يقولون حنقدها. أبغى واحد قدها يرفع يده، اللي قدها يرفع يده. أفا ما بهلا ذولا. تعال يا أبو غترة. أيوه تعال. طيب بس هذالا. لا ماشي، ما في تفاعل. أبا كمان ناس كمان. تعال يا أبو ثوب. لا أبو ثوب أبيض اللي نزل يده. لا أيوة أنت أيوة. طيب من كمان؟ هتعالوا 2. باقي معانا 1. أبغى قطرة حمراء، تعال. السلام ورحمة الله، مرحبا. تفضلوا شباب. حيا الله الشباب. كم معنا؟ 2 4 5. حلو. يا طيب، السلام عليكم، كيف الحال؟ تبارك. طيب مسابقتنا هي كالتالي، معنا هنا 6 شباب. مسابقة بسيطة لكن يبغى لها رجال. أقول يمين تروح يسار، تلف راسك يسار. أقول يسار تلف في راسك يمين. أقول ورا ترفع راسك فوق. أقول تحت ترفع راسك فوق. أقول فوق تنزل راسك تحت. تمام؟
طيب يلا يلا ناخذ بروفة. يمين يا شباب، السلام عليكم، كيف الحال؟ يمين هنا، راسك بس، ابغاك تلف راسك كذا، طق طق بس. يمين تروح يسار تروح يمين. يلا بروفة، ما هي مشكلة. فوق، حلو، تحت يا رجال. يمين يمين، حلو، تمام. فوق تحت. وضحت الفكرة؟ طيب نبدأ، بسم الله. يمين، صباح الخير، كيف الحال؟ يلا حيا، تفضل. مشكور. طيب يسار، يمين يسار، فوق تحت يسار يسار. مشكورين، مشاركة رائعة. تفضل. الآن واحد بيطلع والثنين الباقيين بيكون معهم منافسة من نوع آخر، تمام؟ طيب يلا، يمين يسار تحت يا جماعة، تحت يسار. هلا والله. طيب الاثنين هذولا عندنا لهم مسابقة. لا سهلة إن شاء الله. تعال تفضل. المسابقة هي كالتالي: أبغى تعطيني اسم ولد ينتهي بآخر حرف هنا، تمام؟ طيب أنا ببدأ. أحمد. دحوم. محمد. دحوم. يلا ما هي مشكلة. بروفة يلا. تقدم شيء. هذه إلى الآن لازم بروفات. نبدأ الآن، تمام؟ وش هذه؟ في تلقى ما هي مشكلة. طيب ما هي مشكلة. تفضل. اسم ولد، أولاد فقط. تركي. ياسر. راء. رؤوف. صباح الخير، كيف الحال؟ يلا رؤوف. فؤاد. غير دحوم. دحمي. ممكن دحمي. يحيى. يا رجال. طيب الآن بروفة نهائية. انتهينا بروفات خلاص. نبدأ الآن. 3 2 1 أكشن. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على. تفضل. قول أي اسم. أحمد. دحوم. لا دحوم. محمد. دوسر. راء. رؤوف. فؤاد. دحومي. ياسر. رؤوف. رامي. رياض. بس. رامي. يزن. نون. ناصر. كم الماكينة؟ طيب كم الماكينة؟ طيب ما هي مشكلة. ننتظر التحميل. وصل. طيب رياض. مشكور. ضياء. ألف. أحمد. حمد. يا رجال بالله عليك. دال. دور. شغل مرة. ساعدونا الجمهور. دال.
دال دحوم دحمي دحيم هذول كلهم دحم ولد عمه. طيب مشكورين الاثنين على المشاركة بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. مشاركة رائعة جزاك الله الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة، يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية. جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية. جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية. أبهى الدعوية، خيمة أبهى الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية. ضيوفنا الكرام، عدنا لكم مرة أخرى ومعنا الشيخ عبد الهادي البشري رئيس لجنة المتطوعين، وهذه اللجنة من اللجان المهمة في هذه الخيمة باعتبار أن كل العاملين في القسمين من المتطوعين. بودنا الشيخ عبد الهادي تعطينا إضاءة عن لجنة المتطوعين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، أولا نشكرك على الاستضافة شيخ عبد الإله، وأحيي الجمهور الكريم وفقهم الله. حقيقة لجنة المتطوعين هي ربما تكون من اللجان المهمة والرئيسية في إنجاح هذه الخيمة السياحية الدعوية، حيث أن الذي يتقدم إلينا يكون قد سجل اسمه في موقع المكتب التعاوني، ويكون هناك طريقة لفرز الأسماء، يكون هناك اسم المتطوع وكذلك جهة عمله والمنشط الذي يرغب أن يكون فيه. ثم بعد ذلك تقوم اللجنة بفرز الأسماء وإعطاء رؤساء اللجان يعني الأشخاص الذين يرغبون في العمل معهم. ولله الحمد والمنة، عدد المتطوعين إلى الآن في هذه الخيمة وأيضا الخيمة النسائية الدعوية قرابة 500، وقد يزيدون فوق 500 في القسمين. في القسمين نعم، والحمد لله، علما بأن أكثر هؤلاء المتطوعين بغير مقابل، كلهم محتسبين الأجر من عند الله تبارك وتعالى، فأسأل الله أن لا يحرمهم الأجر والإخوة القائمين على هذا المنشط العظيم. يعني أفهم من كلامك أنه يتاح المجال للتطوع في كل عام لمن رغب أن يشارك في العمل في هذه الخيمة. نعم بالضبط. يعني بإذن الله قبل الإعلان عن هذه الخيمة السياحية الدعوية يكون على موقع المكتب التعاوني موقع رابط تسجيلي يسجل فيه من أحب التطوع قبل الخيمة بربما 4 أشهر. شكرا لك يا شيخ عبد الهادي. سنعود لكم بعد قليل مع الفقرة الختامية ومع السحب على جوائز هذه الليلة. انتظرونا. جزاك الله خيرا. وحداها نحو القمة وكفاها كل ملمة، فله بالحب تحية، فله بالحب تحية. أبهى السياحية، أبهى الدعوية، أبهى السياحية، أبهى الدعوية، سياحية دعوية حيوية نوعية، سياحية دعوية حيوية نوعية. أبهى أبهى السياحية، أبهى الدعوية، أبهى السياحية،
أبها الدعوية سياحية دعوية حيوية نوعية سياحية دعوية حيوية نوعية خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية. السلام عليكم. أبغى 7. تعال أنت يا اللي تكلم جوال. الثوب الأبيض أنت. تعال. أيوه. طيب تعال. الرصاصي الثوب. ايوه انت. طيب كم عندنا هنا؟ 1 2 3 4 5. تعال انت. ايوه. طيب 1 2 3 4 5 6 7. خلاص. طبعا عندنا 8. طبعا عندنا هنا مسابقة الطيور. كل واحد يختار له اسم طير، وإذا قلت اسم الطيرة يقول كوكو كوكو يقفل. خلاص. وإذا قلت جميع الطيور، قلت كلمة طيور، كلكم تقولون كوكو كوكو وتقفزون. خلاص. طيب اختار لك طائر. كناري. حلو كناري. صقر. ديك. حمامة. تويتي. اختار لك اسم الطير. عصفور. غراب. ببغاء. طبعا رحت حديقة اللي الاقي ركن الطيور، قابلت فيه الصقر. الصقر. اقفز. الصقر. وانا ماشي كذا لقيت الغراب. ارفع صوتك. اقفز. لازم. حلو. وانا ماشي كذا لو الاقي الحمامة هناك. حمامة اقوى تطلع برا. الا ولقيت الصقر. الصقر زعلان ولم يلاقي الحمامة. بعدها الغراب. الحمامة. الصقر. بعدها لو لقيت هناك طائر كذا صغير. عصفور. غراب. الله يعطيك العافية. تأخرت. اللي يتأخر برا. لا خلاص. لا انت بخير. الا في واحد هناك كناري، صوته ما شاء الله. هذا الكناري كويس يغرد كذا في الصباح. الكناري هو الغراب. الله يعطيك العافية. طيب بعدها لقيت التويتي تطلع بقى. لقيت العصفور. الا الحمامة. بعدها الصقر. عصفور. حمامة. صقر. بعدها لقيت حمامة. ذي الحمامة تصيح. الله يعطيك العافية. ضم. طيب بعدها الصقر قاعد يصايح.
ما ادري ايش فيه. الصقر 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 يا اخي الحمامه. الصقر صقر اقفل. طيب بعدها الا وفي ديك هناك في الزاويه، ديك جنب العصفور، جنب العصفور. بعدها لقيت العصفور الله يعطيك العافية. بعدها لقيت العصفور، لقيت العصفور. بعدها لقيت تويتي، لقيت تويتي حلو. بعدها لقيت الصقر، الصقر يا اخي. بعدها لقيت العصفور، العصفور العصفور العصفور. الصقر يا اخي، صقر حمامه، صقر ديك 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 ديك. بعدها لقيت الصقر، الصقر الصقر الحمامه، عصفور عصفور. كلكم مرة تستاهلون جوائز واقوى تحيه لهم. أبها السياحية، أبها الدعوية، سياحية دعوية حيوية نوعية، سياحية دعوية حيوية نوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. ضيوفنا الكرام نرحب بكم مرة أخرى، ونختم ليلتنا هذه الليلة بإحدى اللجان المتميزة. وهذه هذه اللجنة تلمسون أثرها في هذا المسرح وفي كافة أرجاء الخيمة السياحية الدعوية، كما نلمس أثرها أيضا في الخيمة النسائية. نرحب بالشيخ يوسف الزامل رئيس اللجنة الإعلامية. حياك الله شيخ. سلامك الله وعافاك. شكرا لك يا أستاذ عبد الله على الاستضافة. طبعا اللجنة الإعلامية تطلع بأدوار كبيرة جدا، ونحن في ضيافتهم من خلال هذه الإبداعات على المسرح بودنا أن تحدثنا عن جهود اللجنة الإعلامية. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على سيدنا وقدوتنا محمد عليه أفضل صلاة وأتم تسليم إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أولا في الحقيقة نزداد شرفا كل عام بمشاركتنا في هذه الخيمة المباركة التي حقيقة كلنا في هذه الخيمة وفي المنطقة ننتظرها، سواء عاملين أو مشاركين أو متطوعين أو حتى ضيوفا لها، فالجميع حقيقة ينتظرها. نحن إخوانكم في اللجنة الإعلامية في المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد توعية الجاليات في أبها نتولى أيضا الإشراف على الخيمة، خيمة أبها السياحية الدعوية، لعامين متتاليين، الرابع والخامس أشرفنا عليها، والفضل لله سبحانه وتعالى. فهذه اللجنة تحمل في طياتها الكثير من الإبداعات وكثير من الطاقات الشبابية التي حقيقة لها الدور الكبير في كثير مما نشاهده في هذا المسرح أو في غيره من اللجان. طبعا حرصنا حقيقة في هذه السنة أن يكون للخيمة كاملا أو كاملة أن يكون لها لمسة واحدة. حرصنا حقيقة أن يكون لها لمسة واحدة، لا الجانب النسائي ولا الجانب الرجالي، وهذا من فضل الله سبحانه وتعالى، ولعلكم ترون شيء من ذلك. نعم نعم. طبعا اللجنة الإعلامية ما هي الأدوار التي تقوم بها؟
البعض ربما لا يتصور ما هي الأعمال التي تقوم بها اللجنة. جيد. أعمال اللجنة الإعلامية أولا العلاقات العامة والإعلام في الخيمة تحرص حقيقة على التواصل أولا مع المجتمع، بداية بالإعلانات الطرق، ثم بالإعلانات في الصحف المحلية والصحف الإلكترونية، بحيث أنها تقوم بحملة إعلانية للخيمة. فحرصنا حقيقة أن يكون لنا مشاركة مع الصحف، يكون مشاركة مع بعض القنوات الفضائية التي ستبث بإذن الله رسائل هذه الخيمة في القريب العاجل، ترونها إن شاء الله على القنوات. أيضا يبدو لي أن التصوير والتوثيق والإضاءة وهذا المسرح الجميل أكيد هو من إبداعات هذه اللجنة. الله يجزاكم خير. هو طبعا نحن هذه من ضمن مهام اللجنة، وهي التعاقد مع مؤسسات فيما يختص بالتصوير، وأيضا فيما يختص بأيضا الديكور العام للخيمة سواء الرجالية أو النسائية. وأيضا من مهام اللجنة التواصل يوميا مع الصحف المحلية سواء كانت ورقية أو إلكترونية. الله يعطيكم العافية. مع اللجنة الإعلامية تحديدا سنختم هذه الليلة بالسحب على جوائزنا. سيكون السحب بمشيئة الله تعالى عن طريق مخرجنا المبدع وعن طريق مصور الكرين. نريد من مصور الكرين أن يختار لنا يعني في كل مرة شخصية من الشخصيات. لو تسمح لي يا أستاذ عبد الإله قبل أن يبدأ صاحب الكرين باختيار الضيف، لفتة بسيطة فقط، وهي المنتدى الإعلامي الذي لأول مرة تقام له فعالية خاصة في مثل هذه الملتقيات، والذي نحمد الله ونشكره تخصص في العمل الإعلامي، متخصص في قضايا الإعلام، بحيث كان عندنا مجموعة حقيقة من الدورات في الجرافيكس والتصوير الاحترافي وكتابة التقارير الصحفية والتطبيقات أيضا الصوتية الاحترافية على الفيديو، وتصوير وإنتاج الأفلام القصيرة، وصناعة المراسل التلفزيوني. كل هذه حقيقة استهدفنا بها أبناء المنطقة لهدف حقيقة واحد، وهو إيجاد إعلاميين حقيقة تستفيد منهم المنطقة. الله يعطيكم العافية ويبارك في جهودكم. الله. نبدأ مع مصورنا المبدع ويختار لنا إحدى الشخصيات. طبعا يا ترى من هو صاحب الحظ السعيد معنا في هذه الليلة؟ هذا الفائز الأول. ببرامج إسلامية تدعو للهدي السامي وفق الدين الإسلامي دون غلو هدامي أو أفكار غربية. أبها الدعوية تدعو للهدي السامي وفق الدين الإسلامي دون غلو هدامي. الفائز معنا الفائز الأول. ها أنت الفائز الأول؟ طيب الله يحييك. ياخذ جائزته من الشيخ يوسف الزامل. طبعا جوائزنا أجهزة جوال من شركة سامسونج. ألف مبروك يا حبيبي. تدعوكم كل عشية. مبروك. فائزنا الثاني. يلا وبرامجها النوعية. يلا اخترنا واحد ثاني. هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية. منهجها نهج صافي نهج بنات أسلافي لا تدعو للإرجاف أو تنعق بالحرية. لا تنعق بالحرية. منهجها نهج صافي نهج بنات أسلافي لا تدعو للإرجاف من صاحب الحظ السعيد معنا الليلة؟ أو تنعق بالحرية. خيمة أبها الدعوية. خيمة أبها الدعوية تدعو
عشية يلا فايزنا يتفضل. الحيوية وبرامجها النوعية خيمة أبها الدعوية فايزنا الثاني كل عشية يلا بسرعة بسرعة. الحيوية وبرامجها النوعية هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة يا من ترجون المتعة. أعطونا مايك، أعطونا مايك يا شباب. هذا فايزنا الثاني استلم جائزته. شو اسمك؟ شيخ يوسف الزامل. تامر حسن، أنعم وأكرم. عندك يا شيخ؟ لا أبدا عندك. حياك الله. خله يصير. أعطونا مايك، أعطونا مايك. يلا فايزنا الثالث. مبروك. مبروك. عندنا 7 أجهزة جوال الليلة بنوزعها، يعني اليوم تستاهلون. يلا فايزنا الثاني صاحب الحظ السعيد. ما شاء الله. السياحية أبها الدعوية سياحية دعوية حيوية نوعية سياحية دعوية هذا فايز؟ حيوية نوعية أبها. هذا فايز ولا؟ طيب نعطيك جائزة إن شاء الله في يوم ثاني. تفضل يا والد. خلاص تفضل استريح تحت. أبها السياحية أبها الدعوية منك يا بطل. السياحية أبها الدعوية سياحية دعوية حيوية نوعية سياحية دعوية حيوية نوعية أبها. حياك الله. وش نتعرف عليك؟ محمد. معلش خل وجهك للكاميرا. اسمك؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الاسم؟ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم على رسول الله. أما بعد، أخيكم محدثكم علي محمد عبد الله القرني. أنعم وأكرم. استاهل. وفيكم بارك الله فيكم. ونعم. تستلم جائزتك. حقيقة الخيمة دي يقولون انها خيمة الدعوة، لكن انا عن نفسي انا اقول ان هذه خيمة الخير. ما شاء الله. خيمة الخير وخيمة التعاون، لانها كلها خير، من مبداها خير واخر ليلتها خير واختامها خير. الحمد لله. فانا اقول ان هذه خيمة خير، فباسمكم واسم اللي ورانا نقول هذه خيمة خير، بالاضافة الى ما قالوا قدامنا وما سموها. هذه ما حبيت ان يقول. صلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد. سمعوني تحيه، سمعوني تحيه، سمعوني تحيه قويه. يستاهل الشيخ. يستاهل. استلم بارك الله فيك والف مبروك. انا بوجه لكم سؤال، اللي بيجاوب يجعل لكم ان شاء الله تجاوبون. طيب. والجواب هو من كتاب الله. خلاص. فذكر في كتاب الله ثلاثة ما لهم رابع، فمنهم الثلاثة اللي ما له رابع. 3 ما لهم رابع. يرفع يده اللي يعرف الإجابة. يرفع يده اللي بيجاوب. يلا لحظة، اللي يعرف الإجابة يرفع يده. نعم. راح اليدين 2 ذاك. نعم. نعطيه جوال. يلا. يلا. مين يا بطل؟ البطل اللي رافع يديه. نعم. 3 ما لهم رابع. نعم. لا. طيب. هناك. ايوه. 3 المحبوسين في غار ثور. لا 3 ما لهم رابع. الاخ اللي هناك. نعم يا كبير. نعم. والكبير الله. نعم. 3 ما لهم رابع في كتاب الله. ظلمات 3. لا في ظلمات 3. 3 ما لهم رابع. شيخ عبد الله معك شيء؟ طيب. أنت. لا يا بطل، فيه جوال يا جماعة، الجائزة تستاهل. طيب. الشيخ اللي هنا. تفضل. نعم. ايه. 3 اللي تخلفوا عن غزوة تبوك. لا. طيب. مطلوب من اللي وجه السؤال انه يوضح سؤاله، كذا ولا لا؟ اي والله. ويجاوب على سؤاله. اي والله. ال3 هذا اللي هم في سورة الكهف، اللي مع خضر وموسى.
السفينة والغلام والجدار. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية، سمعوني تحية. شكرا لك، شكرا لك. طيب يعطيك العافية. طيب وبرامجها النوعية. أريد إن شاء الله بقدرة الله أني أشارك في هذا المكان كل ليلة. الله يحييك، يا مرحبا. الله يحييك. حياك الله. تفضل حياك تفضل. الله. الله يحييك. مصورنا المبدع اختار لنا ما شاء الله تطلع مواهب جميلة عندنا في المسرح. يلا مين صاحب الحظ السعيد؟ فله بالحب تحية، فله بالحب تحية. أولاها فيصل همه، وحداها نحو القمة، وكفاها كل ملمة. فله بالحب تحية، فله بالحب تحية. أبها السياحية، أبها الدعوية، أبها السياحية، أبها الدعوية. يلا باقي معنا 3 جوالات. بسرعة. سياحية دعوية حيوية نوعية. لا خلاص، اجلسوا يا ياسر. بسرعة يا بطل. تعال هنا وجهك الكاميرا. اسمك ايش؟ أحمد عبد الرحمن عيال. أحمد عبد الرحمن. عبد الرحمن. إيه. ونعم يا أحمد. تفضل استلم جائزتك. مبروك. خلي يصور. طيب خليك تاخذ صورة. يلا. دعوية سياحية دعوية حيوية نوعية. يلا. سياحية دعوية حيوية نوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل يلا جمعة. تفضل. يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع. بسرعة. ومعارض إبداعية. سلام. حياك الله. تفضل. حياك الله. يا مرحبا. نتعرف عليك. تمرين. حياك الله أخ سلطان. تفضل استلم جائزتك. مبروك يا سلطان. ألف مبروك. ومعارض إبداعية. أبها الدعوية. حياك الله. خيمة أبها. باقي عندنا جائزتين وهي الجائزتين المميزتين هذه الليلة. يلا. وبرامجها النوعية. خيمة أبها. لا اللي يرفع يده لا تختاره. عطنا من الصف الأول للصف الأول. عطنا من الصف الأول. وبرامجها النوعية. هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة. يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية تدعو للهدي السامي وفق الدين الإسلامي. ما شاء الله تبارك الله. يلا. أو أفكار غربية. حياك الله. يا مرحبا. تفضل. حياك الله. نتعرف عليك. بندر عبد أحمد. حياك الله يا أخ بندر وتستلم جائزتك. مبروك يا شيخ بندر. الله يناظرك. أو أفكار غربية. مبروك. خيمة. يلا فائزنا الثاني. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. هي للأسرة كالشمعة بطل. هلا بالبطل. شو اسمك؟ تعرف عليك. محمد علي. ها؟ ترك محمد علي. حياك الله. وهذه جائزتك من الشيخ يوسف. مبروك يا محمد. تفضل. ألف مبروك. خليه يصورك. يلا مبروك يا حبيبي. حتى الملتقى بمشيئة الله تعالى غدا. موعدكم مع فضيلة الشيخ مشعل بن غازي العتيبي وبرنامجكم بعد العشاء في ضيافتنا مسؤول. وسيكون أيضا كل أركان الخيمة تعمل. شكرا الله لكم يا أبو محمد. سلام. الله يعطيك العافية. الله يحييكم. لا إن شاء الله يفوزون معنا. لا هم فايزين. نستودعكم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مبروك. دعوية سياحية دعوية حيوية نوعية. سياحية دعوية حيوية نوعية. خيمة أبها الدعوية
عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية. جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية. جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية. أبها الدعوية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية.